السلام عليكم ومرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 3 بالنسبه لا فيسكاليتي دي زانتربريز. يعني كملنا افون لو شون دابليكاسيون دو ليس، واليوم ان شاء الله غادي نبداو في لا باز امبوزابل دو ليس، كيفاش نحسبوا لا باز امبوزابل دو ليس. يعني بالنسبه لهاد لو دوزيام شابيتر ان شاء الله لي زوبجيكتيف باش اللي خاصنا نوصلوا ليهم هو اننا نعرفوا لا ديفيرونس ما بين لو ريزولتا كونطابل اي لو ريزولتا فيسكال، ونعرفوا اشنا هما لي برودوي امبوزابل ولي شارج اللي هما نون ديديكتيبل. يعني لي زيليمون اللي كاينين بالزرق هما لي زيليمون ان شاء الله اللي غادي ندير لهم لو تريتمون في هاد لا سيونس، في هاد لا سيكونس. ابري لي زيليمون اللي كاينين بلو نوار اللي نشوفهم ان شاء الله في لي زيبيزود الجايين. لو تروازيام اوبجيكتيف هو نعرفوا الفرق ما بين لو ريزولتا فيسكال بروت اي لو ريزولتا فيسكال نيت. وباش نديرو هادشي ونفهمو هاد لي زيليمون هادو غادي نحتاجو لي زارتيكل من الكود جينيرال دي زامبو. لي زارتيكل اللي غادي نعتمدو عليهم هو لارتيكل نيميرو 8 اللي كيهضر على لو ريزولتا فيسكال والفرق ما بين لو ريزولتا كونطابل اي لو ريزولتا فيسكال، وكيفاش لو ريزولتا فيسكال كتباز على لو ريزولتا كونطابل. غنشوفو لارتيكل نيميرو 9 اللي كيهضر على لي برودوي امبوزابل، و لارتيكل نيميرو 9 بيس اللي كيهضر على لي برودوي نون امبوزابل، باش نعرفو لي برودوي امبوزابل و لي برودوي نون امبوزابل. Après, نشوفوا l'article numéro 10 اللي كيهضر على les charges déductibles et l'article 11 اللي كيهضر على les charges non déductibles، يعني باش نعرفوا les charges اللي هما déductibles واشنا هما les charges اللي هما non déductibles. وغادي نشوفوا l'article الاخر اللي هو l'article numéro 12 اللي كيهضر على les déficits reportables. نبداو على بركة الله في لا بارتي ديال الفرق ما بين le résultat comptable et le résultat fiscal. دائما pour déterminer le résultat fiscal كنديروا لو ريفيرونس ديالنا هو لو ريزولتا كونطابل، يعني كننطلقوا من لو ريزولتا كونطابل باش اننا نقدروا نخرجوا لو ريزولتا فيسكال. ديجا اشنا هي لو ريزولتا كونطابل؟ لو ريزولتا كونطابل هي لا كلاس 7 موان لا كلاس 6، يعني لي برودوي موان لي شارج. ملي كندير في لا كونطابيليتي ديالي في العام، ملي كندير لا كونطابيليتي ديالي في العام كامل، في الاخر ديال العام كندير لي برودوي موان لي شارج وكتعطيني لو ريزولتا كونطابل. الوغ كو عندنا دي برودوي اللي كاينين لو ريزولتا كونطابل اللي خاصنا نديرهم إليميناسيون، يعني doivent être éliminés دو ريزولتا كونطابل. كاين عندي واحد لو برودوي وخاص ندير ليه إليميناسيون في لو ريزولتا كونطابل. يعني شنو غندير؟ خاصني ندير ليه لا ديدكسيون. علاش اصلا كندير ليه هاد الإليميناسيون؟ حيت هو كيكون يا اما بارسيلمون ولا توتالمون اكزونيري، يعني واحد البرودوي داخل هنا في الحساب وهو نورمالمون اكزونيري، يعني خاصني ندير ليه ندير له لا ديدكسيون، نحيدو من لو ريزولتا كونطابل. وكاين عندي دي زيليمون في لي شارج، يعني لي زيليمون دو شارج doivent être réintégrés au résultat comptable de fait qu'ils sont pas fiscalement déductibles. alors انني في لو ريزولتا كونطابل كاينين دي شارج انا نقصهم في لو ريزولتا كونطابل اعتبرهم كوم دي شارج، يعني ما داخلش عليه، ما غاديش يطبق عليهم لامبو. الوغ كوما ماشي ديدكتيبل، ما عنديش الحق ندير لهم موا هنايا. يعني شنو غندير لهم؟ غندير لهم لا ريانتيغراسيون. يعني لو ريزولتا فيسكال عفوا لو ريزولتا فيسكال شنو كتساوي؟ لو ريزولتا فيسكال هي لو ريزولتا كونطابل بلس لي شارج نون ديدكتيبل موان لي برودوي نون امبوزابل. يعني لو ريزولتا كونطابل اشنا هي؟ برودوي موان شارج. الا كان عندي شي شارج نون ديدكتيبل كنردها، حيت هي ديجا كاين هنا بالموان، كنردها بالبلس، يعني شارج نون ديدكتيبل بلس شارج نون ديدكتيبل. بالنسبه لي برودوي عندي هنا بالبلس. الا عندي شي برودوي اللي هو نون امبوزابل اللي معفي من الضريبه، باش نحيدو شنو خاصني ندير ليه بلس. فهمت؟ وملي كنعرف ان لو ريزولتا فيسكال ايكال ريزولتا كونطابل بلس شارج نون ديدكتيبل موان برودوي نون امبوزابل، بالنسبه لي شارج نون ديدكتيبل كنسميوهم كذلك لا ريانتيغراسيون. بالنسبه لي برودوي نون امبوزابل كنسميو عليهم كذلك لي ديدكسيون. يعني لو ريزولتا فيسكال ايكال لو ريزولتا كونطابل بلس ريانتيغراسيون موان ديدكسيون. كيما نقدر نحسبها؟ le résultat fiscal égale produit imposable moins charge déductible. يعني فهمنا هاد البوا هادي، عرفنا الفرق ما بين الريزولتا كونطابل و الريزولتا فيسكال، وان لو ريزولتا فيسكال كتعتمد على لو ريزولتا كونطابل. باش نفهمو اكثر غادي نديرو واحد ليكزامبل سامبل باش نفهمو. عندنا واحد لا سوسيتي اللي كلوتورات ليكزيرسيس ديالها في 2019 وعندها واحد لو ريزولتا كونطابل ديال 824,100 درهم، وعندها لي برودوي نون امبوزابل اللي فيهم 112500، وعندها شارج نون ديدكتيبل اللي فيهم 313400.
يعني هنا باش نحسب لو ريزولتا فيسكال ديالها سي فاسيل. قلنا ان لو ريزولتا فيسكال ايكال لو ريزولتا كونطابل بلس ريانتيغراسيون موان ديدكسيون. لو ريزولتا كونطابل عندي هي 884100 اللي كنجي كنحطها هنايا. عفوا انا نسيت واحد 100 نورمالمون عندي 124000 بلس لي ريانتيغراسيون اللي هما لي شارج نون ديدكتيبل. كنجي شحال عندي في لي شارج نون ديدكتيبل عندي هنايا 313000 كنجي كنحطها وكنمشي كندير موان لي ديدكسيون. شحال عندي في لي ديدكسيون كنجي كنشوف لي برودوي نون امبوزابل يعني ان لو ريزولتا فيسكال ايكال لو ريزولتا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون. كندير الحساب ديالي كنلقى ان لو ريزولتا فيسكال ايكال 1,025,000 درهم. ابري ندوزو لي برودوي امبوزابل. نعرفوا شنو هما هاد لي برودوي لي امبوزابل. باش نعرفوا هاد لي برودوي لي امبوزابل نقدروا نديروهم نديروا لهم واحد الكلاسمون. هاد الكلاسمون غادي يكون على 4 ديال لي كلاس. كاين لي برودوي ديكسبلوطاسيون، كاينين لي برودوي فينانسيي، كاين لي برودوي نون كورون، وكاينين لي سوبفونسيون اي دون ريسو. باش نفهموا ديجا واحد الطابلو اللي كنخدموا فيه فهاد لي زيكزيرسيس ديال لياس كيكون عندي دائما لو ريزولتا لو بينيفيس هنايا الا كان بوزيتيف كيكون في البلوس، الا كان عندي واحد لو ريزولتا لي ديفيسيتير بالموان كيكون عندي هنا بالموان. ابري كيكون عندي واحد لا كولون ديال لا ريانتيغراسيون واحد الكولون ديال لي ديدكسيون. يعني اون فوا كيكون عندي واحد ليليمون اللي هو ديدكتيبل كنجي كنحطو في لا كولون ديال لو موان. اون فوا كيكون عندي واحد ليليمون اللي هو ريانتيغرابل كندير له لا ريانتيغراسيون كنجي كنحطو في لا كولون ديال البلوس. يعني نتفقوا على هادي من دابا. يكون عندي لو ريزولتا الا كانت بوزيتيف كتكون في البلوس، كانت نيجاتيف كتكون في الموان. كيكون عندي واحد لا كولون ديال لا ريانتيغراسيون ولا كولون ديال لي ديدكسيون. الا كانت عندي اليمون عندي ليه لا ديدكسيون كنحطو في لا كولون ديال لي ديدكسيون، ولا كان عندي واحد اليمون اللي كندير ليه لا ريانتيغراسيون كنحطو في لا كولون ديال لا ريانتيغراسيون. ابري باش ندير لو كالكول دو ريزولتا فيسكال يعني هما لي زيليمون اللي عندي كاملين في البلوس كندير لهم لا سوم ديال لي زيليمون اللي كاينين في البلوس موان لي زيليمون اللي كاينين عندي في لي موان وكتعطيني لو ريزولتا فيسكال. يعني نبداو دابا في لي برودوي امبوزابل وغنشوفوا اول كاتيجوري اللي هما لي برودوي ديكسبلوطاسيون. لي برودوي ديكسبلوطاسيون كاملين هما دي برودوي اللي هما امبوزابل ونعطي لكم لي زيليمون اللي كاينين في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. كاين لو شيفر دافير ديال لا سوسيتي هو امبوزابل à 100% ما كندير ليه والو في داك الطابلو. كاين عندي لي فارياسيون دو ستوك دو برودوي امبوزابل ما كندير ليه والو في داك الطابلو. عندي كذلك لي زيموبيليزاسيون برودويت با لانتربريز بور elle même يعني ملي لا سوسيتي كدير لا ليفريزون ا سوا ميم هنا هذا البرودوي حتى هو امبوزابل وما كندير ليه والو في داك الطابلو. ابري عندي لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون هما دي سوبفونسيون اللي كتعطيهم ليطا les sociétés اللي كيديروا دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي باغ اكزومبل مثلا السكر مثلا فرينه. هاد لي سوسيتي كتحط واحد الثمن اللي كيكون شويه رخيص لي سيتويان. ابري ليطا كتدعى واحد لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون مثلا بالنسبه كذلك الترونسبور اوربان ديال المجال الحضري تلقاه رخيص مثلا 3 دراهم ونص 4 دراهم وكيكون مسافه كبيره، ولكن ليطا كتعاون فهاد لو كان هو واحد البرودوي اللي هو امبوزابل ما كندير ليه والو في داك الطابلو. عندي لي روبريز ديكسبلوطاسيون اي ترانسفير دو شارج. يعني ملي كتكون عندك واحد لا روبريز ديجا درت لا كونستاتاسيون ديال واحد لا بروفيزيون ابري هذاك لا بروفيزيون ولات سون اوبجي. هنا كنجي كندير لا روبريز باش نانولي ديك لا دوتاسيون ولا ديك لا بروفيزيون وهاد لا بروفي وهاد لا روبريز كتكون امبوزابل وما كندير والو في داك الطابلو اللي وريتكم دابا. Après, il y a des autres produits d'exploitation, les les produits accessoires, qui sont imposables à 100%. Il y a le revenu provenu de location, et il y a comme chez exercice, il y a le revenu de location. Mais il y a le imposable. Après, il y a les redevances sur brevet. واحد لا سوسيتي درت واحد البروفي درت واحد الاختراع ودرت عليه واحد البراءه واحد البروفي. بخي كنعطيها واحد لا سوسيتي تستعمل داك البروفي تتخلص عليا دي رودفونس. دوك لي رودفونس تا هما كذلك امبوزابل وما كدير لهم والو في داك الطابلو. ابخي عندي لي جيتون دو بريزونس بيرسو. يعني لا سوسيتي انا ملي كيكون سوسيتي اكس هي عندها دي بان سوسيال فواحد لا سوسيتي ايغريك وانا كاين في لو كونسيل دادمينستراسيون. انا كسوسيتي اكس كاين في لو كونسيل دادمينستراسيون ديال لا سوسيتي ايغريك. الا كان شي اجتماع ديال واحد لاسامبلي جينيرال كنشد عليهم واحد لي جيتون دو بريزونس ديال الحضور ديالك.
هما امبوزابل وما كندير لهم لا ريانتيغراسيون لا ديدكسيون. يعني هاد لي زيليمون كاملين هما دي زيليمون اللي هما امبوزابل وما كندير لهم لا ريانتيغراسيون لا ديدكسيون. دابا ندوزو لي برودوي فينانسي. بالنسبه لي برودوي فينانسي نلقاو فيهم دي برودوي فينانسي اللي هما امبوزابل وغادي نشوفو ابخي لي برودوي فينانسي اللي هما نون امبوزابل. نبداو بلي زيليمون اللي هما امبوزابل. عندي لي غان دو شانج. لي غان دو شانج هما دي برودوي امبوزابل. لي غان دو شانج هو لا ديفيرونس ما بين لو كور داشا و لو كور دو لونكيسمون او بيان لو ديكيسمون. يعني الفرق ما بين ملي انا كنبيع اشا او فوند اون ديفيز. مثلا انا بات اون ديفيز اليوم بعت لا فرنسا ديفيز هو 10 دراهم ولكن ما تخلصش اليوم كنتخلص حتى الشارجي وملي كنتخلص ب 10 دراهم. يعني داك لا ديفيرونس اللي ربحتو في هاد الديفيز في هاد لوبيراسيون كيتسمى كان دو شانج وهو امبوزابل ا لامبو ما كندير ليه لا ريانتيغراسيون لا ديدكسيون. لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف هما دي زيليمون اللي هما امبوزابل غير ملي كندير لا سيزي ديال لي زيكار دو كونفيرسيون. ملي كندير لا سيزي دي زيكار دو كونفيرسيون او نيفو دو لاكتيفيتي ما كيكونوش لا في البرودوي لا في الشارج. يعني كيكونوا في لي زيكونط دو بيلون كيكونوا في لي كونط دو بيلون. وباش ندخلوهم في الحساب يوليو امبوزابل كندير لهم لا ريانتيغراسيون كندير لهم بلوس باش يدخلوا في الحساب. يعني لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف كندير لهم لا ريانتيغراسيون. علاش؟ حيت هما في ليكريتور كونطابل دي زيكار دو كونفيرسيون باسيف كتكون في البيلون. يعني ما كاينش لا في شارج لا في برودوي. يعني باش ندخلها في لو ريزولطا كندير لها لا ريانتيغراسيون بالبلوس باش تولي عندي في لو ريزولطا. عندي كذلك لي ريبريس فينانسيير لي ترانسفير دو شارج هما امبوزابل وما كندير لهم والو. عندي لي زانتيري دي برودوي اسيميلي et les produits assimilés بحال la rémunération de compte bancaire, les intérêts des obligations, les intérêts على les bons de trésor ولا les bons de caisse هما des éléments اللي هما imposables. غير هما imposables بالمونطون brut ديالهم وهما فيهم واحد لا retenue à la source ديال 20%. Ils sont soumis à une retenue de la source ديال 10% non libératoire de l'IS. وملي كيكونوا هاد لي زانتيري هما درنا لهم لا كونطابيليتي لو مونطون نيت خاصني داك المونطون ديال retenue à la source. يعني لو مونطون نيت ملي كنكونطابيليزيهم بالنيت يعني كونفيان ندير لا ريانتيغراسيون لو retenue à la source. نشرح لكم نورمالمون انا عطيت لهم انا كشركه عطيت الفلوس للبنكه درت البنكه عطيت لها سلفت ليها الفلوس والبنكه كتخلص ليا لي زانتيري. مثلا في داك العام خاصها تخلص ليا واحد 100,000 ديال لي زانتيري بروت تعطيها ليا. ديك 100,000 خاصني نخلص عليها هاد الضريبه عن ديال سميتو ديال لي ريفوني. وهاديك الضريبه كتكون روتونو على السورس روتونو على السورس ديال 20%. الا جيت نحسب انا 100,000 20% كتعطيني 20,000. 20,000 كنخلصها كوم ضريبه. يعني شحال كيبقى ليا انا كنشد 80,000. انا هاد لي زانتيري هما امبوزابل بالمونطون بروت ديالهم. ملي انا كنجي كنحط انني ربحت كوم برودوي 80,000 يعني حطيت غير المونطون نيت داكشي اللي جديت في الاخر حيت منهم لامبو اللي خلص صامرش. يعني هاد لامبو اللي خلص حتى هو امبوزابل حيت هو واحد لامبو نون ليبيغاتوار دو ليس. واخا كنخلصو كنخلص عاوتاني ليس. يعني اشنو الا كنعطيك انت واحد ليكزارسيس وفيه لي زانتيري نيت راك لي روتونو على السورس ما تحسباتش عليه الضريبه حيدناه. حيت نورمالمون شحال انا نشد ليها لي زانتيري 100,000 ولكن حيت منهم 20,000 وبقات في الكونطابيليتي 80,000. الوغ كو هاد لي زانتيري هما امبوزابل بالمونطون بروت ديالهم. انا ملي كيعطيني في ليكزارسيس ان المونطون ديال لي زانتيري نيت هو 80,000 خاصني نمشي نقلب على لو روتونو على السورس. كيفاش غادي نلقى لو روتونو على السورس؟ هو كيساوي المونطون نيت كنقسمو على 0.8 ماشي حيت عندي هنا 80,000. هادي قاعده عندك المونطون نيت اكس كنقسمو على ديفيزي على 1,0,8 وكندير ليه لا مولتيبليكاسيون في 0,2 كتعطيني المونطون ديال لي روتوني على سورس اللي هو 20,000. وهذا المونطون كندير ليه لا ريانتيغراسيون. ولكن حاجه اخرى خاصك تعقل عليها ان هذا المونطون ديال لي روتوني على سورس كنعتبرو كوم كريدي دامبو اللي كندير ليه لامبوتاسيون ولا امبوتابل سور ليس. وهذا اللي نشرح لكم مزيان في ليكزارسيس باش تفهموا كيفاش كنتعامل معها ملي كيكون عندي واحد ليكزارسيس دابليكاسيون غير. داكور هادشي بالنسبه لي زيليمون ديال لي برودوي امبوزابل. دابا نشوفوا لي برودوي نون امبوزابل. هاد البرودوي نون امبوزابل ملي كنقول برودوي نون امبوزابل يعني كندير ليه لا ديدكسيون هكاك. يعني اشنو هما لي زيليمون اللي عندي؟ هما لي ريفوني دو بورتفوي دي تيتر. وهاد لي تيتر وهاد لي ريفوني فيهم
ثلاثه ديال لي كاتيجوري فيهم لي ديفيدوند فيهم les réserves mises en distribution وعندنا لي بون دو ليكيداسيون. هادو كيكونوا في الحياه يعني في باقي لا سوسيتي في لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون ديالها. وهذا كيكون واحد بحال ديفيدوند ولكن ملي كنعطيو لي ديفيدوند وديك لا سوسيتي درنا لها لا ليكيداسيون دارت فايد وفرقنا ابري عطينا دوك لي ديفيدوند لي اسوسي كيتسموا لي بون دو ليكيداسيون. هاد لي ديفيدوند ou les réserves mises en distribution et les bons de liquidation هما des éléments non imposables وكندير لهم la déduction la déduction حيت فيهم واحد الروتوني على سورس ماشي الروتوني على سورس فيهم واحد لا تي بي ا كنخلصها على لا ديستريبيسيون دي ديفيدوند ديال 15% اللي كتكون ليبيراتوار دو ليس ندوزو دابا لي زيليمون ديال لي برودوي نون كورونت. لي برودوي نون كورونت كاملين هما دي برودوي اللي هما امبوزابل ما كندير لهم لا ريانتيغراسيون لا ديدكسيون. اكزومبل ديال لي برودوي نون كورونت برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون عندك لي سوبفونسيون ديكيليبر عندك لي ريبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون. سوبفونسيون دانفستيسمون هي ملي كتعطيك لا سوسيتي ليطا واحد لا سوبفونسيون باش انك دير واحد انفستيسمون نورمالمون كتسيزا في الكلاس 1 في كلاس 1 فين كتسيزا ولكن كدير لها لامورتيسمون وكل عام كتاخذ واحد البارتي وهاد لابارتي كتحطها كوم برودوي وكاينين دي ميثود دو كالكول اللي تقدر تقلب عليهم. هذاك المونطو ديال سوبفونسيون اللي داخل في الكلاسات كيكون امبوزابل. عندك لي ريبريز نون كورونت اي ترانسفير دو شارج لي زوتر برودوي نون كورونت اللي فيهم لي بيناليتي فيهم لي ديغريفمون دامبو يعني اللي انت اللي كتخلص ليطا واحد دارت معاك واحد الكونترول لقيتي انت اللي خلصتيها اكثر كترد لك فلوس وكيتسمى ديغريفمون دامبو اللي كيكون في لي برودوي هو امبوزابل. وعندك لي دون اي ليبراليتي ريسود هما كذلك امبوزابل. وباش نفهموا مزيان هاد لا بارتي غنخلي لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون تخدموا عليه وان شاء الله دوما غيكون لا كوريكسيون ديالو في لاشين يعني الناس اللي غادي يشوفوا الفيديو الاولين بعد غادي يكون ان شاء الله الفيديو والناس اللي غادي يشوفوا ابري غادي يلقاو الفيديو ديجا موجود في لاشين. وهذا ليكزارسيس دابليكاسيون فيه كلشي هادشي اللي هضرنا عليه اليوم وان شاء الله ملي غادي نديروا لا كوريكسيون غتفهم هاد لا بارتي كامله وندوزو ديك الساعه ان شاء الله للتريتمون ديال لي شارج. كنتمنى لكم التوفيق بون كوراج ما تنساش دير ابوني باش يوصلك ديما جديد واهم حاجه حاول تبارطاجي مع لي زامي ديالك. هذاك هو الحاجه ليسونسيال اللي كنطلب منك حاول تبارطاجي مع لي زامي ديالك باش كلشي يستافد من هاد لي فيديو اللي كنديرو هنا فلاشين. حنا معاك بون كوراج الله يعاونكم.